هالوقت حكينا في عندي اوتوماتيك، قسم اوتوماتيك او نظام اذا كان عندي دائرة او اسطوانة او بلان. تمام؟ اذا كان عندي والله شكل من هدول الاشكال بضغط عليه وبخليه يقسم لي اياه اوتوماتيك. ما كانش عندي الاشكال هدول بضطر اني اقسمه انا يدوي. تمام؟ نيجي نضغط اوتوماتيك اشوف ايش بده يعمل لي فيه. هاي نضغط عليه اوتوماتيك ونفتح اليو في. هاي تطلع لي اياها اليو في، نسحبها. طبعا التقسيم غلط، قسم لي كل وجه لحال. تمام؟ انا تعال نقسمه بشكل اصح. نيجي اول اشي اللي هو عبارة جاي عن زي الاسطوانة، صح؟ ونيجي نحكي له بدي اقسمه اسطوانة. هاي نفتح اليو في، جاب لي اياه بهذا الشكل. طيب بأي اتجاه يقسم لي الاسطوانة؟ على الاكس ولا على الواي ولا على الزد؟ نفتح في اشي يو في بلان. بلان نضغط عليها نحكي له في عندك الاكس والواي والزد. على اي بدك اياه؟ نحكي له على الواي، نحكي له ابيض. تعال نفتح نشوف، جاب لي اللي هو ايش؟ الاسطح من فوق. لا تعال نشوف. تمام، جاب لي اياه وبين زي ما انا شايف. حلو؟ تمام. هذول ايش نيجي نحكي له؟ بدي انا اخذ الاجزاء اللي فوق هذه الاسطوانه لحال والقطعه هذه لحال. تمام؟ نيجي من وين حكينا نيجي نعمل ضغط؟ بدي اخذ القطعه حكينا من فوق اعملها لحال والتحت اعملها لحال. باجي بحدد اللاين هنا، من هنا بدي اقطع يصير الجزء جوا لحال. نيجي نفتح حدد لي اياه بلدي في الادوات. طيب هاي قطعناها، بقول بحكي له على اي اتجاه نسب لي اياه اللي هو الشيء اللي انا واقف عليه. طبعا نحدد الشيء نحدده من هنا كمان. تمام؟ نفس بحدد هنا، بحدد لي الاوجه، صار عندي 3 اوجه شايفين؟ بطلع عملت كاب. طيب باجي بحكي له قسم لي اياه، بحكي له ابيض. هاي قسم لي اياه اللي هو على الواي. تمام كده. باجي للثاني بحكي له نفس الشيء، انت الثاني على الواي اللي هو الجزء التحت. باجي بضيفه. هاي صار عندي 2 جزئين. بدل بجيب صفحة الشغل سكيل، بضغط الاثنين نيجي نحط هذه ونيجي نيجي هذه ايش بحكي له تسمي اياها؟ على الزد ابلاي، على الواي. طيب هنا بحكي له بدي اياها اللي هي نظام الاسطوانة. هاي ريحتني. تمام؟ نظام الاسطوانة حتى رسم لي اياها، فجاب لي اياه بشكل تقدم. تمام؟
هاي ار يجي نبدا الدكتور الولد. طبعا انا مجهز مجموعه من القنوات عندي. لو جيت فتحت حديد برضه حديد مجموعه قنوات. ممكن اركب القنوات على بعض عشان اطلع الشكل الطبيه. حديد هاي ناقص صبر. طيب شوية شغل. طيب المهم نيجي نفتح الدكتور ونسحب عليه اليوزي تبعنا. فتحت الصورة على الدكتور. تمام. تعال نعمل اللي هو دايما نحدد الصورة اللي هنا. نحكيله سلك كلر رينج ونحكيله الأسود. هنعمل الناس نعمل الأسود مكان. طيب هاي مثلا نزود عليه. نيجي هنا نتأكد انه عندي تمام او نيجي نختار اللي هو السير بالمربع ونيجي نحدد عشان نضمن انه تمام كله تمام. ونيجي ننجم مسافة برضه تمام زي كان فيديو بنسلكت بالفايل ونحكي له نديك مسافة هي 10 منها. رفعت هو السير كمان 10 لبعض. ونحكي له لاير جديدة ولون صار عندي هذا الشكل ومثبت. ونبدأ نحط القناة داخل هذا الشكل. تمام. نيجي هالوقت للقناة. في عندي هايوود نسحب ندرها على باب ثاني نخليها وها ونحولها ايش نظام اللي هو بيكسل عشان ما تمشي مع بعض. طيب نيجي هالوقت نسحب نيجي نسحب الثامن نعملها ايش جديد نسحب. ونيجي ندمجهم مع بعض تنتهي بنزل القناة مع بعض. إذا كان عندي هنا والله مبين إنه في فاصل إيش نحكي له أداة المعالجة. بنروح نعالج المناطق اللي فين ندمج عشان ننقطع مع بعض. ويصير عندي شكل واحد. ها؟ تمام. خلصت الاثنين. ونيجي في عندي بديت صور نشوف ايش في عندي. ممكن نخليه هيك كده بحيث ان احنا نسحب هذه الصورة عليها. نسحب الصورة هذا وقت التسجيل عشان نسحب التسجيل. وتجيها من هنا موجودة عندك في قائمة ويندوز. عندي هاي باركير. تمام. نفتحها. هلون كل القناة تبعت التصوير بتيجي هيك. تمام. هاي كانت عندي الأولى الديفولت اللي بتيجي أول ما تفتح اللي هو المفتوح. بتعتمد على كل العناصر أول ما تعملها إضافة. هاي طبعا هذا فيها عشان أميز العناصر لما بدي أضيفها على المشروع.
هنا عشان هاي الشيء كيف بدي اضيف مثلا هذا الكامل، هاي انا وقت على الكامل هذا بدي اضيفها للتغليف هذا من هنا، مش من هنا احط له اديها كامل جديدة، لا بضغط عليها وبضغط بحكيله الثاني بحكيله في سلكشن، بضغط عليها لما بكون محدد بديل الكامل بنوصل انا محدد. طيب هاي وقت انا مدد كامل لهذا العنصر وهذا العنصر، لما بدي اجي احدد العناصر اللي بحكيها الكامل من هين كلهم مع بعض بحكيله اديت بيسلك اوبجكت ويب ماتيريال، الثاني اديت له كل العناصر وناخذ الثاني هذا فحدد لي اياه، سهلوا علي ضغطت باشياء كثير. تمام؟ طيب كل كلمة هنا بيطلع لها بالاوتلاين نمبر بس الكامل وكيف تدون الكامل وكيف تدون. بحكي لها هي مثلا عندي هنا الانبوت وفي عندي هنا الاوتبوت، في عندي الانبوت هاي الكلام وايش طالع منها، ايش طالع من كل اختصاص الثاني، هذا الكلام وهذا المثال اللي تنسوا. تمام؟ وايش طالع منها. طيب انا لو بدي اضيف عليها من كل مذهب اشياء واحكي له بالسلايد على الارقام هذه بحكي له بالسلايد هنا، فببدا اضيفه انا مثلا هو الموجود على الطلع صح؟ بحكي له هنا اعداد، بحكي له فايل، بحكي له فايل ايش نوعه بدك اياه؟ بحكي له بدي اياه تكشف، بضغط عليه
المسطر تبع تمام. طيب لو انا كنت واقف على بوكس وبدي مش عارف انا ايش الماتيريال اللي عليه، بدي اجيب اعمل الماتيريال هنا، هاي هذه الكلية نضغطها، في عندي هنا السهم بضغط عليه الجرافيكس، بضغط عليه بيجيب لي اياه يوصل لي الماتيريال الموجود على البوكس. تمام. كمان من هنا بضغط مثلا هالتاب، مثلا بدي اضيف كامل جديدة، اعمل شنو نقدر اصلا نيو ماتيريال، بضغط هنا بحكي له مثلا بكتبها كتابة بدي ايش خمس عندي اثنين، بضيف بكتب الاسم هنا، بكتب الاسم وبضغط عليه ضغط ثاني جديدة وهيها انضافت عندي مجموعة السهم. طبعا بغير الاسم تبعها وبعمل الاعدادات وبعطيها والعنصر الجديد. واضح؟